السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم إخواني الكرام؟ إن شاء الله تكونوا بخير وسلام. إخواني الكرام، اليوم بدي أتكلم في موضوع بصراحة أنا ما بشجع على هذا الموضوع، وأنا بحكي إنه هذا الموضوع أو هذا التعديل هو تعديل فاشل بنسبة 80 إلى 90%. طبعا على بعض المحركات وعلى حسب نوع الحمل، يعني ممكن ينجح على بعض الأحمال، ولكن على أغلب الأحمال وعلى أكثر الأحمال يفشل هذا التعديل. وبصراحة أنا ما كنت متوقع في حياتي أو في عمري أني راح أصور هذا الفيديو، لكن من كثرة الأسئلة كثير أسئلة بيجيني عن هذا الموضوع، يعني على منصات التواصل الاجتماعي، فقلت خليني أصور فيديو وأشرح هذا الموضوع، مع أني بصراحة ما بشجع عليه نهائيا إلا في بعض الحالات النادرة الاضطرارية، لكن ما في داعي حتى للاضطرار بصراحة. وهو موضوع تحويل أو تعديل محرك الثلاث فاز إلى واحد فاز. طبعا أكيد أنتوا لاحظتوا أنه أنا صورت قبل هالمرة فيديو عن تحويل محرك الواحد فاز إلى الثلاث فاز. من واحد فاز إلى ثلاث فاز أنا بشجع عليه، وممكن التحويل لأنه المحرك بيقوى وبيشتغل أفضل من السابق. أما التعديل العكسي اللي هو من ثلاث فاز إلى واحد فاز أنا بصراحة ما بشجع عليه وما بحب أشتغله نهائيا، يعني إلا في حالات الاضطرار زي ما حكيت. طيب، التحويل هو نفس التحويل اللي أنا شرحته في فيديو السابقات، اللي هو من واحد فاز إلى ثلاث فاز، لكن بطريقة عكسية. احنا حكينا في الواحد فاز اللي بدنا نحوله لثلاث فاز، بنجمع ملفات التشغيل عددهم لملفات التشغيل بالكامل، وبنقسمهم على حسب ترتيب الخطوة وعدد ملفات الثلاث فاز. الآن على فاز من الفازات، وبنعمل باقي الفازات نفس الشيء. الآن عندنا محرك ثلاث فاز، بنجمع عدد فاز من الفازات بالكامل، وبنقسمهم ومرتبهم على عدد ملفات وسريات ومجموعات ملفات التشغيل في الواحد فاز. يعني مثلا أنا عندي، مثلا هذا مثال أنا ضربته من عندي، محرك ثلاث فاز 36 مجرى، عدده 40 لفة، 40 خطوته من 1 إلى 8 1 إلى 10 1 إلى 12، عدده 40 سلكه 7 دزيم، وتوصيله الخارجي ستار، وطبعا الداخلي توالي. خلونا نحط هنا توالي، توصيله الخارجي ستار والداخلي توالي، وعدده 40 لفة. طبعا هذا عدد مجموعة من مجموعات الفاز. طبعا هذا المحرك بيكون فيه زي ما انتم عارفين لخطوته 8 10 12 في مجموعتين في الفاز، مجموعتين في كل فاز. هو محرك تأثيري 4 أقطاب، في مجموعتين في كل فاز. فإحنا بنجمع عدد المجموعتين بالكامل، كامل سريات المجموعتين. يعني هنا عندنا 40 و40 80 و40 120 لفة للمجموعة. طبعا عندي مجموعتين بصير عندي 240 لفة في الفاز بالكامل. إذا أنا عندي عدد الفاز بالكامل 240 لفة. الآن بنيجي للتحويل أو التعديل إلى الواحد فاز. الآن المحرك عندي أنا 36 مجرى، 36 مجرى. طبعا أنا بستطيع بأكثر من خطوة إني أطبق الأربع أقطاب على ملفات التشغيل في عدد المجاري هذا، اللي هو مثلا ممكن إني أعمل الخطوة. طبعا أنا بدي 4 مجموعات على أساس تعمل لي 4 أقطاب في ملفات التشغيل. الآن ممكن أنا أعمل خطوة من 1 إلى 5، ومن 1 إلى 7، ومن 1 إلى 9. هذا مثال.
وممكن اني اعمل ملفات التشغيل من 1 إلى 6، 1 إلى 8، 1 إلى 10. على ما أعتقد، بدي أحسبها أنا ناسي بصراحة. وهاي مجموعة، والمجموعة الأخرى بتكون من 1 إلى 8 و1 إلى 10. إذا مجموعة من 3 ملفات ومجموعة من ملفين. خلونا نضرب إحنا المثال على الأول. يعني أنا بصراحة مش متأكد، ناسي الخطوة الآن، بس أعتقد إنها صحيحة. من 1 إلى 6، 1 إلى 8، 1 إلى 10. أو بنعمل 10 مشتركة. يعني إذا بدنا نعمل هون 3 سريات في المجموعة، بنعمل 10 مشتركة، أو بنعمل 3 سريات مجموعة وسريتين مجموعة. طيب خليكم معنا. خلوني أنا أتأكد، أحسب الخطوة وأتأكد منها على أساس نعطيكم معلومات كاملة صحيحة بإذن الله. خليكم معنا. طيب أنا حسبت الخطوة، طلعت تمام 6، 8، 10. والمجموعة الثانية 1 إلى 6، 1 إلى 8. يعني مجموعة من 3 ملفات ومجموعة من ملفين، 6، 8، 10. ومجموعة من 1 إلى 6 إلى 1 إلى 8. إما بنعملها خطوة التشغيل بهذا الشكل، أو بنعملها من 1 إلى 5، 1 إلى 7، 1 إلى 9. طيب خلونا نأخذ مثال على الأول. مثلا عملنا من 1 إلى 5، 1 إلى 7، 1 إلى 9. هاي ملفات التشغيل. احنا حكينا عنا 240 لفة. احنا عنا 4 مجموعات. 4 مجموعات. بنقسم هذا العدد على 4 مجموعات على أساس نطلع عدد المجموعة الواحدة، عدد كل مجموعة من ملفات التشغيل. طبعا زي ما حكيت، ال 240 تقسيم 4 مجموعات يساوي 24 تقسيم 4 يساوي 66 لفة للمجموعة الواحدة. يعني كل مجموعة عددها 60 لفة. كل مجموعة عددها 60 لفة. 24 تقسيم 4، 240 تقسيم 4 يساوي 60. 60 لفة للمجموعة، لكل مجموعة. إذا إحنا عندنا المجموعة اللي هي 5، 7، 9 عددها بالكامل 60 لفة. الآن هاي 60 لفة مقسمة على عدد سريات المجموعة. 60 تقسيم 3، 60 تقسيم 3 تساوي 6 تقسيم 3 تساوي 20 لفة للسرية. إذا إحنا عندنا 20 لفة للسرية. لكن هون في ملاحظة. الآن عندي أنا عدد المجموعة بالكامل 60 لفة. طبعا في عندنا ملفات تقويم، وراح يكون في ملف مشترك. راح يكون في معنا على الأقل ملف مشترك. فإحنا بنرتب العدد اللي هو عدد المجموعة 60 لفة على أساس نعمل مجال في المجرى للمشترك مع التقويم. يعني بنعمل مثلا العدد، احنا عندنا عدد المجموعة 60 لفة. 60 لفة بنوزعهم على 3 على أساس المجموعة أو السرية الصغيرة تكون مشتركة مع التقويم. يعني بنخلي عددها أقل من خطوة 1/7 و1/9. يعني مثلا بنعمل خلونا نحكي لو حكينا نعملها 15 لفة أو 10 لفات ممكن. يعني نعملها 10 لفات بيبقى عندنا هون 50. إذا نعمل هون 25. إذا عدد، المهم نقسم 60 لفة على عدد السريات ونعمل مجال في المجرى للمجرى المشترك مع التقويم. احنا حكينا مثلا 60 لفة عندنا بالكامل. الواحد 5 بنعملها مثلا زي ما حكيت أنا 10 لفات. قديش بيبقى معاي من 60؟ بيبقى معاي 25. بعمل أنا اللي مش مشترك عدد متساوي 25. إذا الخطوة الصغيرة بنعملها 10 لفات، وال1/7 وال1/9 بنعملها 25. عندي 25 و25 50 و10 60. إذا عدد المجموعة بالكامل موجود
زي ما هو. هذا عدد التشغيل. الآن نيجي للتقويم. التقويم يا إخواني بدك يعني تفهم يعني قاعدته، إنه التقويم عادة أو يعني ما دام ما لا يوجد مفتاح طرد مركزي ولا مكثف لحظي، إذا عدد التقويم راح يكون مساوي لعدد التشغيل أو أكثر منه بشيء بسيط، ب10 لفات، 15 20 لفة، ليس أكثر. عفوا، راح يكون عدد التقويم إما مساوي لعدد التشغيل، والأفضل والأحسن إنه يكون أكثر من عدد التشغيل ب10 لفات، ب20 لفة، على حسب العدد. طبعا إذا كان العدد كبير، مثلا عدد المجموعة بالكامل 200 لفة، نعمل يعني التقويم، مجموعة التقويم أكثر ب30 أو 40 لفة. لكن إحنا عندنا العدد قليل، يعني 60 لفة للمجموعة بالكامل، فبنعمل مجموعة التقويم أكثر من مجموعة التشغيل ب10 إلى 20 لفة على الأكثر. طبعا بالنسبة لخطوة التقويم بنقدر نستخدم الخطوة هاي. المهم تعطينا 4 أقطاب، نقدر نستخدم هاي الخطوة اللي هي 1 إلى 6، 1 إلى 6، 1 إلى 8، 1 إلى 10 مجموعة، والمجموعة الثانية بتكون من 1 إلى 6 و1 إلى 8. طبعا احنا هيك بكون عندنا التشغيل 1 إلى 5، 1 إلى 7، 1 إلى 9، والتقويم 6 8 10 مجموعة، و6 8 مجموعة. في هاي الحالة إذا احنا بدنا نبدل، يعني بدنا نعمل هاي خطوة التشغيل اللي هي 6 8 10 و6 8 نعملها التشغيل، بنعمل هاي التقويم اللي هي 5 7 9 بنعملها تقويم، ما عندك مشكلة. المهم انه تعطيني 4 مجموعات، يعني تعطيني 4 أقطاب في الواحد فاز، ما بهم، بس الأقوى والأحسن على أساس الإقلاع بضعف. يعني المحرك لما نحوله من 3 فاز إلى 1 فاز، أكثر شيء بضعف فيه بداية الإقلاع، بداية الإقلاع. فإحنا نكثر من سريات المجموعة أو عدد المجموعات، عفوا من عدد سريات المجموعة، عدد ملفات نفس المجموعة الواحدة، على أساس أنه نقوي المجال المغناطيسي، على أساس يعطينا قوة زيادة شوية في الإقلاع. هذا أفضل شيء. فإذا بنخلي خطوة التقويم هي الخطوة اللي عدد سرياتها أكثر، على أساس أنه تعطينا قوة أكبر في الإقلاع، ونقدر نتحكم في المكثف. طيب، حكينا عدد التشغيل المجموعة 60 لفة. الآن بنعمل مثلا عدد مجموعة التقويم بدها تكون 80 لفة مثلا. بما انه هون الخطوة غير متساوية يا اخواني، بما انه الخطوة غير متساوية، اذا بناخذ العدد الكلي. احنا العدد الكلي عندنا حكينا 240 لفة للتشغيل بالكامل، 240 لفة للتشغيل بالكامل. احنا بنعمل مثلا التقويم نعمله مثلا 280 260، يعني على حسب، او بدك تعمله 240 نفس العدد ما عندك مشكلة، بس الافضل زي ما حكيت يكون اكثر، يكون اكثر. 250 260 على حسب الوسع عندك بالمجرى، على حسب الوسع عندك بالمجرى. بس خلوني احكي لكم انا بالنسبة لقطر السلك للتشغيل قبل ما انسى. بنحط احنا ضعف مساحة مقطع السلك لما كان في ال3 فاز. يعني احنا هنا في ال3 فاز كان سلك 7 ديزيم، احنا بنحطه في التحويل لل1 فاز بنحطه سلكين 7 ديزيم، او سلك 10 ديزيم، يعني بيساوي سلكين، لانه فالضعف السلك. طيب نرجع للتقويم. التقويم حكينا بنزيد عدده مثلا 250 260 270 280 على حسب انت شو بتحب تزيد، لكن ما تزيد كثير. يعني حكيت لكم على حسب نسبة عدد المجموعة نفسها للتشغيل. الآن هذا العدد بالكامل بنوزعه على ملفات التقويم. يعني احنا عندنا ملفات التقويم سرية 2 3 4 5، وعندنا كمان مجموعتين 5 سريات، إذا عندنا 10 سريات. إذا عندنا 10 سريات. لو قسمنا 280 على 10 بيطلع لنا 8
على 10 بيطلع لنا 28 لفة في كل سرية. لكن احنا بدنا يعني نقلل شوي في الخطوة الصغيرة على اساس انها تكون مشتركة مع الخطوة التشغيل حكينا. فاذا بنعملها مثلا 18 لفة، نسحب منها 10 لفات 28 وبنوزعهم ال10 لفات على السريتين الثانيات. حكينا احنا مثلا هنا بنعملها 18 مثلا، ال10 اللي اخذناها هنا كانت 28، اخذناها بنوزعهم هنا 5 هون و5 هون، عندنا 28. لو قلنا 30 مثلا 25 بصير و5 35 35. او بدك تعمل 30 35 ما في مشكلة، بس انا بفضل تساويهن احسن. وعندك هنا ملف اللي هو من سريتين بنعمله 18 35 18 35. الآن صار عندنا احنا عدد المجموعة للتقويم أكثر، أو عدد التقويم بالكامل أكثر من عدد التشغيل ببعض اللفات أو ب20 لفة أو كذا. هيك بكون التحويل كامل متكامل معك. طبعا بالنسبة لقطر السلك تبع التقويم بنحطه احنا على حسب الوسع في المجرى، لكن أقل شيء يكون نصف قطر التشغيل. لكن احنا بنحاول نحط اكبر قطر على اساس احنا نستطيع نكبر المكثف، على اساس احنا نكبر المكثف لتعويض ضعف الاقلاع اللي حكينا عنه. بيحصل بالتحويل هذا بيحصل ضعف اقلاع. فاحنا بنحط مكثف اكبر قدر ممكن نقدر نحطه في المحرك على اساس انه يعطينا قوة اكبر في الاقلاع، نعوض الضعف اللي حصل. فاحنا اقل شيء لازم يكون قطر السلك نصف قطر التشغيل. فاحنا بنحاول نحطه مثلا عندنا نصف قطر التشغيل سلكين 7 عندنا، يعني عندنا سلك نصف قطر التشغيل سلك 7، فاحنا بنحاول نحطه مثلا 7.5 او 8 اذا بنقدر، او اذا في وسع بالمجرى. لكن اذا ما في وسع لسلك 8 بنحطه 7.5، ما في وسع بنحطه 7 اقل اشي، ما بنحطه 6.5 ما بنحط اقل اشي سلك 7. لكن حاول كبر السلك على اساس انه انت تقدر تكبر المكثف، على اساس انه احنا نعوض ضعف الاقلاع اللي بحصل. هاي هي التحويلة وهاي هي الطريقة يا اخواني. ممكن يعني كانت طويلة شوية، لكن ان شاء الله تكون واضحة وسهلة. الفكرة ببساطة انه احنا بناخذ عدد ملفات فاز من الفازات وبنوزعها على ملفات التشغيل. قديش عندنا ملفات التشغيل بنوزع هذا العدد على ملفات التشغيل. لكن بناخذ باعتبارنا انه ممكن يكون في مجرى في مشترك، فبنقلل منه بعض اللفات وبنزودهن على السريات الاخر الثانية من نفس المجموعة، على اساس انه التقويم يجي مشترك بكل اريحية ما يغلبنا، والتقويم يكون اكثر من التشغيل، على الاقل مساوي في العدد او اكثر بالتشغيل. الافضل انه يكون اكثر بالتشغيل بقليل. وبالنسبة لسلك التشغيل بكون ضعف مساحة مقطع سلك الثلاثة فاز. يعني سلك الثلاثة فاز كان عندنا هنا في المثال 7، احنا بنحطه سلك 10 ديزيم او سلكين 7 ديزيم، ضعف المساحة. وبالنسبة لسلك التقويم على الأقل يكون نصف مساحة مقطع سلك التشغيل، والأفضل إنه يكون أكبر بقليل، أو على حسب الوسع بالمجرى إحنا نقدر نكبر سلك التقويم على أساس نقدر نكبر المكثف، على أساس إنه إحنا نعوض الضعف اللي حصل بالإقلاع نتيجة هذا التعديل اللي أنا بعتبره تعديل فاشل وما بينجح في كل المحركات. ليش ما بينجح بكل المحركات؟ لأنه إقلاعه ضعيف. فإذا كان الحمل بحاجة إلى إقلاع ولو شيء بسيط قوي، المحرك ما بينجح، ما بيقدر يقلع. فإذا كان عندك مثلا محرك مثلا قص خشب، لمحرك لقص خشب مثلا، وانت حولته وعدلته لواحد فاز من 3 فاز لواحد فاز، الافضل انه تتركه يقلع وبعدين تبدأ
تتركه يقلع وبعدين تبدأ تقص. ما تحط الخشبة مثلا وتخلي المحرك يقلع والخشبة موجودة أو شيء يعني، فتخليه يقلع، يأخذ إقلاعه كامل، بعدين تحط عليه الحمل، وهيك أفضل لأنه إقلاعه راح يضعف شوي. وهاي هي إن شاء الله إنكم تستفيدوا من هاي المعلومات. وأنا آسف على الإطالة، ولكن كان لابد من شرح الموضوع بالكامل. وإن شاء الله تستفيدوا من هاي المعلومات. ولا تنسوا زي ما بوصيكم وبوصي نفسي دائما صلواتكم الخمسة، والإكثار من ذكر الله سبحانه وتعالى، والإكثار من الاستغفار، والإكثار من الصلاة على حبيبنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. ودمتم بخير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.